راسك بركة ما تشوفي هكذاك، اكتب اكتب. يا ما بركي ما تعيطي، وش راهو يدير سينوجا هذا؟ إيه هاك تشوف، عطاتو المعلمة تاعو عقوبة يكتب 400 درس في العطلة هذه اللي داوها وما كتبهاش، خلى حتى اليوم باه قال لي نكتبها. الرب شواتو. اسكت برك انت اسكت. اسمع الهاني، راني خارجه مع خالتك حيزيه، اروح وقف له هنا عند راسو عندك ما يخلصش الكتابة تاعو. اها روحي روحي يا ماما تهني بلا ما توصيني، روحي. ماما ما تروحيش يا ماما ما تروحيش. اكتب وسكر فمك انت ومعك خوك، اكتب. هيا تهلا الهانيه. هيا في الامان اما في الامان. دوك سينو جاية تحفظ مليح وتعطيني نحكم لك، يا نهزك ولا خبطك يا ماما. ولا غير نحفظها كي تجي تحكمي لي تروح لي من راسي. يا حسرة بديت تسبب لي من دوكا. بقاو لك 7 احزاب وتخلص القران الكريم الله يبارك وتولي حافظ 60، بديت تقولي تروح لي من راسي. هيا زين روحك يا سيدي باه يبارك لك رب العالمين. هاني نحفظ ما بربي ان شاء الله بقاو لي 7 احزاب ونقفل 60 حزب ونولي انا هو القدوة تاع الشباب ان شاء الله. وليدي السينوجا ان شاء الله نتكل على ربي ثم عليك. يخي جربوع يخي، 7 احزاب ما قدرتش تحفظهم دين الله. وشني عاود وش قلت؟ قلت له 7 احزاب ما قدرتش تحفظهم وقاعد تحل في فمك. شوف سيدي هذيك الهضرة، هو بقاو له 7 احزاب بربي ان شاء الله ويحفظ 60، وانت وش راك حافظ عايشك؟ قل لي ترى. او الحمد لله اما انني حافظ. او ها قول لنا قداه الحزب راك حافظ برك، كي راك تشرك في فمك انت هذوك. حافظ واحد 6 ولا 7 صور نصلي بهم. حافظ 6 صور تصلي بهم وما حشمتش على روحك تهدر الهضرة هذه. السينوج الله يبارك وصغير عليك وحافظ 53 حزب. ايه لا غالب اما هو مازال صغير والذاكرة تاعو مازال طرية شوي، يقدر يشفى ماشي كيما احنا. هانيه شوف واش عندي تليفون. او هذا لا والله انت ما عندكش تليفون كيما تاعي. ها ترى شوفوا. هاك تشوف ما تطولش وقلبوا لي. صحيت. لا لا. ايه في الخماج على بالك، هاك روح اغسلو روح اغسلو. صح هات انت غسلو هات. إيه، طفى. ها ماما واش السينوجا وش بيك؟ هاكي شوفي التليفون تاعي وحبس. هات ترى نشوف. ما مشمخ ما تقوليش غسلتو في البيدو تاع الماء. هي ها ماما غسلتو في الماء. هاو تحرق يحرق ربي راسك. نوض حل الباب نوض. ما نحلش انا، نوض حلو انت. او نوض حل الباب خليني نلعب ويروح لل partie هكذاك. نوض حل الباب. أو. ما نوضش حتى انا ثانيني نتفرج. والله ماني نايض ها سيدي. هايا انا ثاني والله ما نوض، خليه يصوني حتى يشبع. هاي ربي سهل. يا واحد الكلاب من الصباح وانا صوني في الباب، لا ما نضتوش تحلوا عليا. ابي والله غير السينجا هو اللي ما حبش خاهر قد والله غير هذا وين كان نايض ابوي. ارواح ارواح. No, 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 no. ولا راك تضحك السينوجا. يا اخي بعثني نشري لك الدخان. ها هم بعد وش صرا؟ كي رحت عند مالك يوسك عطيته الصوارد وعطاني ال paquet تاع الدخان، وكي جيت نروح في الطريق قريت في الدخان مكتوب التدخين يضر بالصحة. هيا طيشت ال paquet، خممت عليك برك. ما صواردي. البركة. هاي 6 تاع الصباح دوك اما ما تنسيش تنوضيني على 9:30، عندي موعد مع الجماعة، عندك تنسى يما. هيا d'accord وليدي الهاني، متهني متهني، روح ارقد على روحك. ما نسيت الموعد تاع هاني ما نوصيوش، راه عليه الحال. الهانية الهاني هانية، نوض وليدي الهاني وراه عليك الحال نوض. ها وشني يما خلعتيني؟ او نوض انا نسيت ما نوصيكش، راه عليك الحال نوض. ولا يعني يما لا يا اخي نمشي ونوصي فيك وقلت لك نوضيني على 9:30، عندي موعد مع الجماعة، لا خليتي الحال يروح عليا. هاي 6:30 برك اما رقدت نص ساعة برك. صار مازال الحالة. هيا مال انت نايض نايض، نوض طيش الزبالة وارواح. هيا قول بابا. ماما. قول بابا. ماما. يا حسرة يا يا حسرة يا. واش كان يقول الطفل المجيد؟ قلت واش راهو يقولها؟ وشكون يعلمك الهضرة هذه؟ بابا اللي علمني. اه ما علمتوش انا، اتعلم وحده. استغفر الله واتوب اليه. استغفر الله واتوب اليه. بركاك ما تعود في الهضرة تاعي الجحش. بركاك ما تعود في الهضرة تاعي الجحش. السما ماكش حاب تحشم على روحك، دوك نوريك. يسمى ماكش حاب تحشم على روحك، دوك نوريك. والله العظيم ما نزيد. والله العظيم ما نزيد. نلعب Free Fire في حياتي. نلعب Free Fire في حياتي.